السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعت لكم هلا بعد غياب عن الطبخ بفيديو جديد. أول مرة بدي أفرجي الروتين. اليوم بدي أنظف التلاجة والفرن قبل شهر رمضان، إن شاء الله بينعاد عليكم بالصحة والعافية يا رب. فمثل ما لكم شايفين تلاجتي كبيرة بابين، بدي أفضي قلبها كله وبدي أطالع الرفوف والسحابات وبدي أبلش أليفن. طبعا لازم تتنظف على المظبوط. التلاجة لازم كل 6 أشهر الواحد ينظفها. فهلا بتشوفوا كيف بدي أساوي. مثل ما شفتوا نظفنا الفلتر اللي ورا التلاجة، لازم يتنظف على المظبوط لأنه بيلم غبرة. وشوفوا المطبخ كيف مكركب ما شاء الله، يعني الأغراض اللي بقلب البراد اللي هو التلاجة أغراض كتيرة، فطلعتهم كلهم وجهزت الديتول. طبعا أنا بالديتول بنظف قلبها، بيعقمها منيح وبيمنع الجراثيم انه تتكوم، وريحته كتير طيبة. فهلأ بتشوفوا الشغل اللي كتير. طبعا هو فيديو قصير، بس هالفيديو أخد تقريبا نهار كامل لحتى خلصت التنظيف. ما شاء الله، يعني نظافة غير شكل. النظافة كتير منيحة. ست البيت لما بتنظف التلاجة الفرن الغسالة بترتاح نفسيا. وهيك رجعت كل شي لمطرحه بالبراد، وهلأ بدي أبلش بتنظيف الفرن. هلا بدي انظف الفرن مثل ما لكم شايفين الا ما يطرش. طبعا الاكل اذا فيه صوص يعني مرقه بيطرش بقلبه، فبنظفه بالاسبوع مره لما بطبخ. بس طبعا اذا بدي اساوي حلويات ما بيتوسخ. هلا هو على درجه حراره 50، لازم يكون دافي شوي. وفي دواء، هو هذا الدواء رغوة صابون يعني، ببخه بقلبه وببخ الصواني وبعيفه تقريبا يوم كامل. هلأ مثل ما لكم شايفين بخيته كتير منيح. طبعا لازم الدواء يكون بقلبه كتير، وبدي أسكر الفرن وأعيفه أقل شي 12 ساعة، أو إذا تعيفوه لتاني يوم بيكون أفضل. طبعا هلأ بدي أليف قلبه كتير منيح مثل ما لكم شايفين. هو الدواء نفسه بيصير مثل الرغوة بقلب الفرن، وبمسحه وبنشفه
وبيرجع ولا كأني جديد. يعني إذا بتحبوا تعرفوا شو هو الدواء اللي أنا استعملته لتنظيف الفرن، فاكتبوا لي بالتعليقات وبفرجيكم يا وبقلكن أين نوع تاخدوا. خلصت التنظيف وهلأ صار وقت فنجان القهوة. رح أعمل لي فنجان قهوة لحتى أشربه على رواق وعلى نظافة. فبتمنى إنه يعجبكن هالروتين واكتبوا لي بالتعليقات. وشكرا كتير على المتابعة، وبلاقيكم إن شاء الله بفيديو جديد.